السلام عليكم. عاملين ايه؟ النهارده بقى ايه، رابع يوم رمضان. هنعمل بقى الفطار الحلو الجميل ده، بس ايه، حاجه كده بسيطه يعني، مش واحد تعبان والله ما قادر كل يوم يقف في المطبخ. هنعمل بقى كده حاجه حلوه وجميله مع بعض. بصوا، انا معايا هنا شويه كبده مشكلين، يعني على قلب، على كلاوي، على الحلويات، على الحاجات دي اهو. هعملهم كده في الطاسه كبده اسكندراني، وانا هعملها بطريقه يعني كده حلوه شويه يعني. معايا هنا الطاسه، احط شويه زيت صغيرين اهو. ما تحطيش السمنه، لان الكبده هتحطي السمنه مش عشان احنا عايزين نشوحها شويه في الزيت. السمنه تتحرق بسرعه، انما الزيت طبعا بياخد وقت. طبعا دول ورقتين اللورا اللي انا بحطهم لازم في كل حاجه، بيدوا طعم. طبعا هعلي بقى النار كده. بصوا اهو، النار بس هتعمل، انا هنزل بيهم بقى كده وهسيبهم خالص مع نفسهم، بينزلوا الميه وينزلوا كل حاجه. وهنشوف بقى يعني هنعملها ازاي اهو. الزيت قدح بقى اهو معايا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بقى هسيبها كده اهو، مش هقلبها كمان يعني، عشان كمان ايه، كتر التقليب يخليها تنزل الميه بتاعتها. هسيبها بقى كده مع نفسها، وبعدين بقى نشوف هنعمل ايه. انا هسيبها وما تدخل كده في قلب بعضها، هنرجع تاني ان شاء الله. بصوا بقى، هنا نحطها شويه كده في السمنه اهو. بصوا لونها اتغير طبعا، لان انا فضلت اقلبها في الزيت كتير. انا لسه محطلهاش توابل ولا اي حاجه. بصوا بقى، انا معايا البصل ده اللي هو البصل القوارمه دوت اهو. بصوا عامل ازاي، اللي هو الصغير اللي عامل زي البصل المخلل. بصوا الحجم عامل ازاي. انا هحطه بقى كده مع قرن فلفل حلو. انا مش هخرط قرن الفلفل، لاني الفلفل حامي قوي، في ناس ما بتحبش الحلو. اقلب بقى كده اهو. بصوا، سيب البصل ده سالم كده معاها، مش هخرطه، هيبقى طعم حلو، وهياخد من طعم الكبده، وهيبقى حلو جدا. سيبه بقى كده اهو. بصوا بقى كده، انا سايباها تتقلب. انا سايباها قصدي كده. بصوا البصل كده هياخد منها ومن الطعم ومن اللون مع ان الفلفل. احط لها برده حته توم، بس برده البصل ده بيخليها حلوه قوي. ممكن برده بيتعمل في كباب الحله. يعني حابه برده تعملي لحمه كباب حله، حطي البصل كده بيبقى حلو جدا. هعمل جنبها بقى صينيه بطاطس. اخد كده حته سمنه، صينيه بطاطس وشويه رز كده جنبها. ورق لورا برضو. ورق اللورا طبعا من الحاجات اللي انا بحبها في الاكل، فعلا بتفرق في الطعم اهو. عندي بقى البطاطس، مقشره البطاطس ومقشره البصل اهو. ننزل بيهم بقى كده واسيبها برضو، لان انا كل حاجه لازم بحب اشوحها شويه في السمنه. يعني انا بحب اشوح برضو صينيه البطاطس كده شويه في السمنه، وطعمها جميل بقى لما تحطي التوابل وكده. وبيفرق جدا التشويح. التشويح بيفرق جدا، انا بحب اشوحها في السمنه. بسيبها بقى كده برضو تتشوح في السمنه شويه وقبل ما احط الطماطم. بص، انا هحط لها كده بقى شويه كزبره اهو. وهنا برضو شويه كزبره للبطاطس بقى حلوه قوي. شويه فلفل اسود. هنا برضو للبطاطس شويه فلفل اسود.
هنا شويه فلفل اسود اهو. هقلب بقى برضه ايه، اسيبها شويه كده. بصوا مع التوابل مع السمنه بتبقى حلوه جدا. والمفروض انا اصلا كنت قبل ما احطها كنت دعكتها بشويه فلفل اسود وكزبره، بس انا بقى عشان وقت متاخر ومستعجله حطيتها وقلت طب ايه انا بدعكها الاول واسيبها، اسيب البصل كده معاها مع البطاطس بتبقى حلوه. بس انا ايه عشان مستعجله عايزه اعملها بسرعه كنت حطها بقى على النار. بس سيبها كده. دي برضه اقلبها اهو ولا ما تحطلهاش ميه خالص. شايفين عامله ازاي؟ بصوا لونها عامل ازاي. بصوا بالبصل. طبعا في الاخر بحط لها حته توم كبيره. حبايب الفينش الاخير بتاع الفطار بتاعنا اهو. بصوا الكبده عامله ازاي حلوه وجميله اهي. وادي السمبوسه اللي انا حطيتها في الفرن. بصوا لونها عامل ازاي ومقرمشه ما بقلهاش في الزيت. وادي الرز الابيض. وادي صينيه البطاطس الحلوه برضو بس سخنه طبعا طالعه من الفرن. بصوا لونها عامل ازاي. بألف هنا والشفا بقى. وان شاء الله كده يا ربي صوما مقبولا وافطارا شهيا. اشوفكم بقى في فيديو جديد. باي باي.